نلعبوا تندر مع نجيب، ورد بالك توا عندك امراة راهي صعيبة ياسر. ما تشوفهاش زاده. ها ماشي بيك ما راني عليها هي بركة مسكينه. وليا ولعبه تندر. خلي انت اكبر business في ال banlieue. براي مرام بن عزيزه صديقتي مرام. هي اللعبة انك تنسى اللي هما اصحابك. ما تغشش مني. non. احمر. احمر. مرام بن عزيزه احمر. ربي يعطي الفول ما عندوش زروس. يمشي. مكسح قلبك. اللي بعده نجلة بن عبد الله. اصدقائي هذوما الكل. يا اخي مش اصدقائها. انا لعبت انا زيد. يا اخي انت مش صديقه قالتي. كنترك نجله. شنو ليه؟ نجلة ليه؟ نجلة ومرام ليه؟ ربي يهلكك من بعد راهو. امشي. ربي يعاقبك من بعد راهو. يلا. نجلة التونسية. قولي قولي. option. ها؟ option. option. والله كل يوم تلبس لك نوع متاع نمر هذيك. باهي ليلة العرس يعقلها يزي وتتفاهم هي فوزي، تتربي فوزي هي. علاش لبست هكا ما فهمتش. شفت تصويره والله. البلاد اللي انا ما نجمش نتبولدها، اللي انا ما تواتينيش. سؤال حاير نفسه، راجل philosophe ومخرج، علاش لبست هكاك؟ ليه؟ بالكش عندها message. بعد ثم occasion فما حاجة، ليه هي اغزر هي حره، انا اسمع، انا نقبل كل شيء ما قلقنيش. هي ما ثم سبب علاش لبست هكاك هي وقتها. ليه خارجه تقضي؟ بجد كليب عامله كليب شوار. كليب هكا عملت هكا. OK اي donc خليتها option. option. به والله بديت نعرف ال goût بتاعك. option امشي. خولة سليماني. لا. علاش تقول ليه خولة سليماني؟ شنو ليه؟ ليه بعد؟ نعم تربي هكاك. يا هو OK على بعض. خولة مرام مدري شنو. فما ناس تبكي عليهم، تبكي دموع. لوح دموع هابط لوح. لوح. اللي من بعد ليدي سمارة instagrameuse. نعرفيش؟ اي في التصوير هكا تنجم في التصوير. ما نعرفيش ليه؟ تعدى هكاك قطع لف هو. ما تحبش تخلي option بالكش ما تعرفيش. لا ما فماش option. راك قعدت توا مع اسمها مع نجلة. اي يمشي. اللي من بعد نرمين صفر تشتح وتغني وجيبوا له تاكسي live. والله نحييها برشا المرأة هذه. ها؟ نحييها بجد. وعندها راهو عندها منها اللبسه النمري هذيك، راهو عندها من. اي انا الحقيقة ما قابلتهاش mais والله نشيخ عليها برشا. donc خاطر c'est une femme قلبها. باهي فهمنا. اما non non نرمين صفر non. ربي يحارمك. ربي يحارمك. حتى الان راك مع نجلة. امشي. اي معناها vraiment فما حاجة بين نجيب ونجلة، فما محتوى. يمشي. حنان الشقراني. لا. علاش لا هكا؟ sympathique بحبوحه. sympathique بحبوحه، تعمل لك جو في الدار طيب، قلبها باهي، تزغرت وتضحك برشا. تعمل لك حكاية في الدار. ليه؟ لا. نجلة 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 نجلة. الأخرى طب شكون لها ليه هذه؟ الدور تشوفها على النوعين منه. شو قول لها ليه؟ في بالك يا معلم. شنو؟ هذيك راهو. اي نعم. اي معناها شوفها قداش تتبدل، معناها ما تقلقش منها. اي كل مرة تعطيك produit ونوع. C'est un grand yes. ايه معناها هذه officielle. والله يسمع والله يا ودي يقعد قعدت والله انت معطيها اول مرة والله بالنور سخيلات فتليك ظهرت بالحق. الحمد لله يا ربي والله فرحت له يا ربي قداش فرحت له نجيب. والله بالنور سخيلات فتليك والله سخيلات فتليك زدت انت اكدت مبروك يا ربي. انا فرحان خاطر خواتي نحبكم وخاطر في l'émission تاعي. مبروك مبروك. اقعد. يا شفت علاش programme عملناه من قبل ما تجي الحكاية دي. والله انا فرحت لكم وقيد زاد. اي هكا ولا هكا هو شفني بالحق هكا كبرت شوي وقيت هكا هو. مبروك عليكم. توا ما عادش نجم نتدخل فيكم كيما قبل مع مرت راجل رد بالك. voilà. اما نجله باش تولي توا انت متقلقه منها شوي. عليه؟ option حطت. شكون نجله؟ انا منهم الساعة كيف تعرفها؟ نجله النمري.